السلام عليكم اخوتي، اش اخباركم؟ ايه وتعالوا نتشاركوا، تعالوا ديروا لايك وديروا بارتاج، ديروا لايك وديروا بارتاج. ايه المساخيط وتعط الله. بغيت نسولك يا يسرى، يسرى وعقولي ليا، واش تباك امك واختك في الخارج حارين في اسبانيا وما عندهمش الاوراق باش ينزلوا؟ قالك بنيتي اتزوجي، راه كاينه جداتك وكاينين عمامك وكاينين عماتك. واش بغينا نعرف واش هذا عرس ولا لابسه بحالك بحال الشامير، لابسه بحالك بحال النقافه، ما عرفتك نقافه ما عرفتك عروس. شفتوا السخط اخوتي؟ جبتي لي واحد بيلوط ومالك زربانه اختي، مالك زربانه، مالك على قلة رجالة. وصبري باك تخرج من الحبس ولو تكوني مخاسمة. كيفاش دابا انتي راه غتخلي العيالات ما يبقاوش يولدوا؟ لا انا غادي نقول لهم ساخيط، غادي نولدو مساخيط. هاد الناس غتولد العيالات غتولد تخاف يولدوا البنات بحالك. والله العظيم الناس غتولي تخاف تولد بحالك، خافوا يولدوا عقاد ساخيط. اي ام واي اب كيتمنى هاد النهار، كيتمنى هاد النهار، سيرتو الام كتمنى تشوف بنتها لابسه الكسوه البيضاء ومقادها ومصوباها. انتي ما عرفتش شتي بنتهم ولا جيبها من الخيري، ما فهمتش. ولو تكوني مخاسمة مع أمك تصالحي معاه في هذا النهار، تصالحي معاه في هذا النهار. باك في الحبس، اختك في الخيرية، مخاسمة مع أمك، كيفاش عطاك نفسك تديري عرس بلا والديك؟ كيفاش عطاك نفسك تديري عرس بلا والديك؟ لانك مطورسة على العائلة كاملة. قلتي لهم باغية ندير العرس، قالوا لك مرحبا. علاش؟ لانك كتصرفي عليهم. هاد العرس كله اللي درتيه من جيبك. دابا فين غتسكني؟ واش غتسكني مع جداتك في داك البيت اللي عاطياك، ولا غتسكني مع امو تعطيك تاهي البيت تخويلك؟ ما فهمتش هاد الناس، ما هاد الإنسانة ما عندهاش الرحمة وما عندهاش القلب. راسها والطوفان بحال البعراوية، راسها والطوفان. ما فكرتش، ما قالتش باب، ما قالتش باها بالله راه في الحبس، ما قالتش اختار في الخيرية، ما قالتش خوتها الصغار ما معاهاش، ما قالتش بوش هما ماتوا. نقولوا أحو بردة والديك ماتوا، نقولوا الله يرحم. واش هما خارجين من البلاد وما عندهمش الوراق باش ينزلوا يحضروا لك لعرسك؟ هيه حقك ديري وتصيفطي لهم، لانهم شاف فيهم الله. ولكن تباك مشدود، اختك في الخيريه، امك حداك كتبكي وتنحط، كتشوفك عام من بعيد حداك. ما الله خل دارت فراسها الضحك. كنتمنى الناس العيالات اللي عندهم البنات ما يتفرجوش في هذا الشيء، ما يخليوش بناتهم يتفرجوا في هذا الشيء، لانه غطلع عندكم بزاف ديال المساقط في المغرب. قد يوليو يقلدوا، قد يوليو البنات يتخاصموا مع والديهم ويجيبوا لهم الشمكاره لما بغاوش والديهم يجوجهم. قد تمشي تهرب مع الشمكار، تمشي دير العرس بلا والديها. هادشي راه كيوسخ البلاد، كيوسخ بناتكم، كيوسخ ولادكم. دابا هذا اللي ختي، دابا حنا لقيناها، دابا تي دابا هذا اللي ختي، واش ما كيضحكش عليك؟ واش عائلته ما كتضحكش عليك؟ واش كيقولتي؟ واش فعلا انت بعقلك ولا ماشي بعقلك؟ ما تقوليش لي لا، ولو هو يكون باغي العرس تقولي لي لا ما نديروش. تخرج با من الحبس، تتخرج اختي
هو يصالحك مع امك، ولكن لا، ما كاينش اللي عنده العقل. هذا نهار كبير، تعالي تصالحي مع امك ولو في هذا النهار، ولو في هذا النهار تصالحي مع امك. دابا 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 لانه ما علاش علاش غايقول لك قاعد شفتي، ما غايقدرش ما غايقدرش يقول لك هذا الشيء، لان كتصرفي عليه حتى هويا، لان البنات ولاو كيصرفوا على رجاله، ما يقدرش يقول لك لا جيب امك وتسنى باك تيخرج وتسنى اختك، لا خاصو حتى هو يفرح، خاصو يعرس. زعما انت غتكوني حياتك مفرحانه، غتكون عندك حياه زوينه، لا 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 عمرك ما غتكتبي السعد، عمرك ما غتكتبي السعد، وعمرو ما غادي يحترمك، عمرو ما غادي يبغيك، غيدوز بك واحد المده وغادي يلوحك في الزبل. وهنا فين قلتها لك وعقلي عليها، غدوز واحد المده وغادي يلوحك في الزبل، غادي يقول لك كيف ما درتي لوالديك تقدري ديري ليا انا وديري حتى لولادي، غادي يستغلك مزيان تيوقف على رجلو لانه عاش مكار، تيوقف على رجلو وغادي يقول لك يلا الباب الحباب، لان الشي اللي درتي ما كيديروش بنات الناس وما كيديروش بنات ديورهم، كيديروا المسخوطات وبنات الشوارع هما اللي كيديروا هاد الفضيحه. لو كنت بنت الناس انت تقولي لي لا ما ندير انا حتى شي حاجه، دابا حنا درنا الكاغط شهد عليه العالم كامل، يلا نمشي ندير ليا دار وندير ليا ديبلوم تحت مني، تا نهار يخرج با من الحبس وتخرج اختي من الخيريه، ديك الساعه تا لو ولدت ندير سبوع وندير معاه عرسي. فهمتي يا المسخوطه يا العاقات، فهمتي يا العاقه؟ خليتكم على خير اخوتي، وهذا الشيء ولا بهداله في اليوتيوب، والبنات غادي يتعلموا من هاد العاقات اللي ولاو دابا، من هاد العاقات اللي ولاو عندكم، اللي ولاو مسخات المغرب. خليتكم على خير اخوتي، ديروا لايك وديروا بارتاج، ما غنبقاش نقول لكم ديروا لايك وبارطاج، خليتكم على خير، باي باي.